محمد صار هون. okay هون زحمة كثير، الله يسامحك. كان تعا قبل، اجى قبل بساعتين من الطيارة. ليش بيقولوا لك تعا قبل 3 ساعات؟ هلا محمد راح يمشي، راح يروح محمد، صار هون. okay الله معه، الله معه، الله معه الكبير. يلا يعني بكرهك. تروح ترجع بالسلامة، ما تطول علينا عن جد. انبسط، راح على قطر. ايوه وبرا بقى كان بس ياخذ الجائزة. ليش ما اعطيتوه اياها؟ المرة الجاية 20 يوم هم 15. يلا خلص. الله الله معك. يلا الله معك محمد، توصل بالسلامة يا رب. بده يرجع عجبته، استدوى. قلت لك المرة الجاية خليها 20 يوم. خلي لي صورة أنا وهو. ايه تكرموا تكرموا. انتوا تودعوا وانا خلوني ابكي، انا بورجيكم. هاي حال الدنيا. الله معك. يلا حبيبي يلا. الله معك. ما تطول علينا الله الغيبة. معك. مع السلامة، مع السلامة. الله معه. يلا روح. سلم على الكل. الله معك. لا تطلع لورا، روح بحياتك، لا تبرم لورا بحياة عمرك. مين من كان وراك؟ يلا بس تروح. وسعنا له اياهم من هيك، في معه طلع هو 25 كيلو، طلع خبرني انه معه 30 كيلو، قام طلع 31 كيلو، دفع 6 كيلو. هذا الوحده. رجعنا وسعنا له اياهم كلهم بهذيك الشنطة واخذ 30 كيلو. الكيلو اللي اطلع برا. الكيلو اللي زاد كان الشوكولا. عرفت؟ يلا يا عمي. ودعناه بغنية هيفا وهبي. ان شاء الله بيرجع المرة الجاي بضل وقت اكثر. شو بدنا نعمل؟ بس انبسطنا الواحد فيه كثير. اترك الشنطة. إيه، بس بضلوا يعني هلا صارت روحتهم وجيتهم سهلة من بعد ما إيه. تجنسوا وهيك، يعني صار في تسهيلات اكثر. والله عن جد اذا كل سنة ما اجوا والله. بدي احاول احط لكم محمد بالسلسلة الرمضانية. والله العظيم ان شاء الله بس يخلص. بدي احاول اذا محمد انوجد برمضان اعتبروا رمضان ولع مع ريتشو وننوش بالحلقات. والله تعودنا عليه بالبيت صار له. عرفتوا هو هيك هو اخوه، عرفتوا؟ فهيك انا بتعرفوا شغله بدي فرحه والله العظيم. هو قديش صار عنده على السناب؟ انا والله ما معي خبر. انا مرة واحدة عامل له mention يمكن. والله ما بعرف. كنت 80 عنده 85، ماني ما.